السلام عليكم الخوت، تحية الموضوع ديالنا اليوم مباراة الرجاء والجيش الملكي. هضروا المباراة ولا الجمهور ديال الجيش والجمهور تاع الرجاء. هذا الفيديو هذا هضره ما فيها لا بروتوكول لا والو، هضره دولة الشعب، هضره نرخصو كامل اللي وقع في ال terrain الشغب وتا التحليل تاع الماتش اللي وقع. كان شي اخطاء تحكيميه نقول لهم هذا الفيديو هذا. انا مع هذا ولا مع هذا، مع الفار، مع الرجاء. هضره معقولة يفهموها المغاربة كاملين، يفهموني شنو نقصد ويعرفوني نهضر هضره معقوله. قبل ما ندخلوا للموضوع الخوت، ما تنساوناش شي like، شي commentaire، شي abonner، خوتي نكملوا القناة ديالكم اولاد الشعب المغاربه. العب كله فانيلة بيضة، التركيز هو السلاح، النتيجة غليظة، الكرة في الشبكة، الجمهور يغلي، هذه هي اللقطة اللي بها نحتفلوا، ادرينالين النصر يجري في دمي. مباراة الرجاء والوفاق كان مباراة زوينة، مباراة مغايرة. واخا الرجاء دات خطأ، الخطأ اللي دات الرجاء ماشي اللاعب، داروا الإدارة. الرجاء ملي كانوا كملوا بقاو تيلعبوا المباراة البطولة حتى دورة 16، دورة 17، كيكملوا لعبوا، كانت تكون واحد المباراة زوينة. علاش؟ دابا الجيش لعبت مباريات المأجلين، اللعابة باقي شادين الشخصية ديالهم والكرة ديالهم، باقي شادين برجليهم. علاش سيطروا على الرجاء؟ سيطروا، الرجاء كانت مريحة شهرين ولا شهر، كان مريحة تلعبش كورة، عاد تريني ماتشات ودين خفاف شي حاجة. كاين لعبات ماتشات كاملين، كانت واحد المباراة واعرة رائعة بزاف بالنسبة للرجاء ولا بالنسبة les FAR. تكون واحد المباراة زوينة بزاف. الخطأ اللي داروا الإدارة الرجاء هي هادي، كانت تلعب واحد الرجاء اللعب ديالها لعب بحال نشوف واحد الرجاء مزيانة زوينة بزاف الحوايج، ولكن les FAR سيطرات على الرجاء بزاف الحوايج، سيطرات عليها الرجاء، ما خلاتش الرجاء تتحرك، ما تلعبش كل اللعب ديالها. نعرفو شحال هادي اللعب ديال تلقى تلقى وهداك الشيء من تخرج من الدفاع الهجوم. علاش؟ les FAR استغلت التنافس اللي كان عندها، لعبات مع كاس العصبة الأبطال ولعبوا البطولات، الماتشات المأجلين لعبوهم، عليها سيطرت الرجاء مزيان. والأخطاء تاع التحكيم ضد الرجاء، هذاك ماشي hors-jeu، هذاك البينالتي، بينالتي صراحة كان. أنا ما نجي مع هذا ولا مع الرجاء، نشوف بعيني والناس قالوا هذاك الشيء تعداو للرجاء. التحكيم أخطاء تحكيمية، كنتمناو فوزي لقجع يجي لنا تحكيم أوروبي ولا آسيوي بحال اللي داروا السعودية، صراحة تقال نيشان ولا يأثروا الحكام ديالنا. خصي باقي ما عندناش، ما كتكون انتماء، تكون l'arbitre رجاوي ولا l'arbitre ودادي ولا l'arbitre فاري، واحد عنده واحد الانتماء بحال الفريق، ضروري تيكون واحد الخلل، ضروري تكون واحد الانتماء شوية. نتمناو تأثير الحكام ديالنا، ما نشوفوش ديما الاخطاء وديما الصح الفرق تيهضروا وهلاك الاخطاء التحكيميه، وبزاف شفنا بزاف الحالات مكناس contre الفاس، عاوتاني هو عاوتاني في فاس ومكناس شفنا واحد الاخطاء تحكيميه عاوتاني. ما خصناش ديما نعانيو، ديما نعانيو مع الحكام، باش نشوفو فوزي لقجع يشوف الناحية هادي. نبقاو نرجعو للموضوع ديالنا، الجيش والرجاء، المباراة مزيانة، ربحت، سيطرت الجيش الملكي الرجاء، ما خلوهمش يلعبوا على خاطرهم، ما يخرجوش اللعب ديالهم دقه دقه ويخرجوا الكره وهما نشوفوا اللعب ديال الرجاء زوين، ما خلوهمش، بريساوهم، ربحوا الجيش، استغلوا الجيش الفرصة، ربحوا 2-1. بقى شفنا اخطاء تحكيميه للرجاء، ظلموا راسهم، ما كاينش hors-jeu، ما coup franc حتى اللي لا تعزيت الرجاء غادي الكره بينالتي هذاك حيدوه، ما فهمتش هادشي هذا. الله تنتمناو الناس بولقشور وفوزي خص يدخلوا للتحكيم، خص يأطروه. مابقاش ديما كل سيمانه نبقاو الفرق يبقاو يهضروا ولا التحكيم. شفنا العام الاخر الوداد ظلموها بزاف، التحكيم بزاف ظلموها الوداد، بزاف ظلموا صراحة الوداد ظلموها بالتحكيم العام الاخر شفناها. المهم خصنا ما نبقاش ديما كل عام نبقاو نبكيو الحكام. ممكن ما كاينش واحد التأطير للحكام، من الاحسن نجيبو حكام برانيين اسيا بحال اللي داروا السعوديه يجيبوهم من اسيا واوروبا تحكموا لهم الماتشات ديالهم ومهنيين. عندهم اللي يجيبوا من اسيا ما عندهم مع الوداد ولا مع الرجاء ولا مع الفار ولا مع بركان ولا مع حتى واحد، يجي يخدم خدمته تيمشي يخدم بالحق تيمشي بحالو، يتخلص يمشي بحالو. نتمنوا هادشي هذا. ندوزو للجماهير الجيش. جماهير الجيش صراحة قال انا ما نجي لهذا ما نافق هذا ما نافق هذا. السبب المشاكل البارح، لا الخميس، عفوا، لا الخميس، هو الجيش الملكي. كان الرجاء بوحديتهم، كان بعاد عليهم بزاف. غادي تشوف واحد الفيديو بعيد عليهم الرجاء. جماهير الرجاء، جماهير الجيش هما اللي مشاو عندهم، هما اللي استجابوهم، مشاو عندهم تيغوتو تيسبوهم ويعايروهم. الانسان ما يمكنش يصبر، الشيطان هو حرام. الشيطان يدخل هذيك اللحظة يدخل، شوف راه تيسبوك حتى شوف بيتك يدخل لك معاك الشيطان، يعني ما تمسكتيش. الشيطان هو حرام، الزربه يقيدك هذيك اللحظة. الجمهور يسكتوا ولا ما نسكتوا يقيدك وسير ضربو سير. انت شفنا الحالات ديال الشيء هذا. وتتمنى السلطة، راه كاين كاميرات، اي واحد الشغب مصور هذاك هو غيتعاقب. وشفنا واحد les FAR، الناس بعقلو اصاحبي كل بلان تيعيط les FAR، جماهير les FAR تيقيدهم اجيو اجيو. علاش اخويا؟ وتصورتي راه بلا يتابعو، راه اللي سمعت انا راه قبطو. لا حشومه صاحبي، هذا ضيعتي راسك وضيعتي والديك وضيعتي ولدك. انا واحد الصورة شفتها عندك وليد، عيب وعار صاحبي، عيب وعار صاحبي، حشومه. انا نتمنى السلطة اللي يدير مشاكل ومصور هو اللي خصو يتعاقب. تنتمنى ما ديوش شي واحد مظلوم، ما ديوش شي واحد مظلوم، ماشي اجي اجر واحد وما داير والو جرو. اللي مصور بالكاميرا، كاين كاميرات terrain تبارك الله، كاين اكثر من terrain، سمعت كاين بزاف كاميرات والناس مصورين الفيديوهات بتليفوناتهم، هذوك هو اللي خصو يتعاقب. يهرسو اللي مصورين تيهرسو، اللي يضرب البوليسي خصو يتعاقب هذاك حتى هو. ما نظلمو حد. كاين الناس سمعت انا الناس الدراري البوليس قبطوا تطلعوا مع الله، ما نظلمو حد. واحد ما دايرش تعاقبوه ما يمكنش. اللي مصور بالكاميرا هو اللي خصو يتعاقب. مصور هذاك الشيء باين ال terrain فيه الكاميرات، اي واحد مصور ودي دير الشغب خصو يتعاقب. ماشي المشكل غادي تبقاو فيا انايا، غادي تبقاو فيا بزاف. اجي المرض هو الوالدين غادي يبقاو فيا بزاف. جبت واحد الفيديو واحد الصحافة تصوروا جيت المحكمة الرباط، الوالدين ها صاحبي، الوالدين ها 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 بلا لا ولادهم. علاش اصاحبي هادشي هذا؟ علاش؟ هذه الكره، هذه هي الكره القدم. تعذبوا والديكم، اطلع لهم السكر او يعيدوا معكم بالعيد صافي. داك اللي داير الشقة بلي ديال والديك صافي يعيدوا معكم، تتعيدوا الحد ووالديك يعيدوا معاك حتى هما طالعين هابطين. علاش اصاحبي؟ علاش اصاحبي؟ حشومه وعيب وعار. ماشي منطقيا هادشي اللي ديرو فيه، شي منطقيا اخوتي. الصراحة تقال فوزي قجع شفتو راه les FAR بدات تلحمو تفكروا ترجعوا لل terrain الكبير. راه محال. دابا وقفوكم خمسة الماتشات ومتبقاوش تنقلوا، نساو ال terrain كبير. عطاوكم فرصة ذهبيه، فرصة عالميه، قالوا لكم هاك ال terrain لعبوا فيه، خربتوه. نساو ال terrain، تلعبوا بالبريد. من الاخر تلعبوا بالبريد. وانت الناس تفوز القجع، ما يبقاوش التنقلات. البلاد صافي حبسهم حتى العام الجاي، صافي بقى عقوبه ديما مابقاش يتبلاصا، ويدير لهم عقوبه واحد العامين ما كاينش الجمهور، ولا 3 سنين ما كاينش جمهور، بحال داروا الانجليز. الانجليز داروا الشغب اللي داروا 7 سنين، و7 سنين، 7 سنين وقفوا لهم. الناس اللي عارف متبعين الدوري الانجليزي، 7 سنين هما موقفين الكره والجمهور 7 سنين حتى روداو. دابا شوف الانجليزي كلشي شي جمهور يتلعب ال terrain ولا يداباز ولا شي حاجه. غادي تلقى ليفربول مع المانشستر حدا حدا، مريين حداه وعادي، وعارفين علاش خلصوهم، وركوا عليهم 7 سنين ما يشوفوش الكره. علاه تسيطرات الريال الالقاب بزاف، كانوا الانجليز توقفوا 7 سنين والريال استغلت الوقوف تاع الانجليز باش يلعبوا الكره. الانجليز استغلت، الريال دات القاب العصبات. ها هو تنتمناو هانتوما حتى الرجاء الديربي، ديربي هما حرمتنا منهم. بغينا نتفرجوا في الديربي. ها انت نهار السبت مع 8، انتم حرمتونا منهم، انتم حرمتونا منهم سببا نتوما. علاش هادشي هذا؟ نتمتعوا بال derby contre الوداد والرجاء، التيفوات، تيفو الرجاء تبارك الله واعر، نشوفوا التيفو ديال الوداد، نشوفوا الغناء ديال الرجاء والغناء ديال الوداد، نشوفوا واحد الملحمة كروية عالمية اسطورية الرجاء والوداد. انتم حرمتونا منهم. علاش السبب هذا؟ اللاعب راه تيتخلصوا يمشيو. علاش الماتش ديال الرجاء راه مالهم هبطوا هاد ال vestiaire تيضحكوا بيناتهم، تيتبادلوا كيف ماتش وانتوما تدابزوا. انا مثلا ما نعممش، هادو الجماهير هركاويه عروبيه، جماهير وفاريه ولا جماهير رجاويه، هركاويه عروبيه، ماشي نعممش. لكن الناس الرجاوه مثقفين واعيين عارفين اش يديروا، وتا جمهور les FAR، كاين جماهير ليفاريه مثقفة عارفه شنو كاينه. نتوما هركاوه عينا قبل الماتش بسيمانه، ياك سيمانه هضرت نقول لكم فلان ما ديروش المشاكل، اجيو جمهور الرجاء مرحبا بكم الرباط، بلا مشاكل بلا والو، زيدوا الرباط. جماهير les FAR هما اللي السباب اللي وقع هادشي هذا، جماهير les FAR هما اللي هجموا على انا. غلطت بالاول، انا كنت جماهير رجاويه لسبب سميتو، ما شفت الفيديوهات بزاف، من الفيديو بزاف حقق استقص les FAR هما اللي السباب. علاش اخويا؟ وهضر الناس، هضروا الناس اللي فريين عندكم الصفحات، هضروا معاكم على les FAR بلا مشاكل بلا والو. انتم حرمتوا راسكم من ال terrain، تلعبوا بالبريد. العقوبات هادو اللي جاوكم تا خمسة الماتشات les FAR وثلاثة تاع الرجاء، 20 مليون، 20 مليون اي فريق، وزيد زيد خسائر بلا 20 مليون صلحوهم، وزيد التنقلات باش تنقلوا. وباقي شوف، باقي تشوفوا العجب عجب لينا من تالي البطولة المغربية. تشوف العقوبات، واحد القرار يدخلوا جداد، ما يمكنش. هذا ما كان الخوت، ما تنسوناش شي like، شي commentaire، خلونا شي تعليق الخوت، شي commentaire، قول لي الهضرة اللي هضرت معقولة ماشي معقوله. خليونا شي like، تنشكركم بزاف.